السلام عليكم المتتبعين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال ولا يخطيكم علينا. وشكرا للمتتبعين ديالنا كاملين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وشكرا للناس اللي كتسول فينا، شكرا للناس اللي كتخلي التعاليق الزوينة في حقنا، الله يجازيكم بخير. وشكرا للجميع كيف ما مولفين معنا وكيف ما يعني ولفنا بعضياتنا، والحمد لله على كل حال. انا دابا راني كنتواجد في الدار ديال الوالدة ديالي ام يوسف الفاسيه. غادي نمشي من هذه 3 ايام وحنا كنشوفوا الحالة ديال الوالد ما عطاتناش شي حاله اللي استقرت او يعني كاين شي تحسن. المهم كنشوفوا الامور مازالت تقريبا هي هذيك. راكم عارفين حنا مغاربة وهذا الشيء هذا معروف، الانسان كيبقى يدير المحاولات، هو راه الشافي هو الله سبحانه وتعالى، وربي هو اللي كيشافي الجميع، ولكن الانسان كيطمح يتحسن الصحة ديالو وكيقلب وكيدير في كل ما في جهدو باش يتشافى. وهي هذيك، سولنا الناس وبحثنا وهذه، وقالوا لنا واحد السيد يعني كي يعطي الدواء، الطب البديل، الطب البلدي، يعني بالعشوب ودوك الادوية ديال باش كانوا كيداواو الناس ديال شحال هادي، غير انما داكشي كيبقى على حسب الكمية كيفاش وهادي انا ما كنعرفش داك التفاصيل هادو. المهم نعتوا لي واحد السيد، غادي نمشي لعندو على الله، غادي نستشر معاه وغادي، حيت هو كيطلب لك حتى داك التحاليل وكيطلب لك الوراق ديال الطبيب، شنو قالوا له في الطبيب، حتى هو كيتبع على الطبيب. وكاين الانسان كيدير السبب، حنا ما كنقصوا من حتى شي واحد، وعارفين بان الله سبحانه وتعالى هو الشافي، ولكن الانسان كيدير السبب، سواء على يد الطبيب، سواء على يد هاد الاعشاب، سواء على هاد، المهم السبب كيجيه السبب والكمال على الله. وحنا غادي نتسببوا وغادي نشوفوا وغادي نمشيو ونقلبوا ونستاشروا ونطلبوا من الله يجيب الله التيسير ويجيب الله الشفاء ليه والجميع المسلمين. هادشي اللي كاين، وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا. والوالد راه جالس قدامي، تهضر معاهم شوية ولا تنرجع؟ واخا. وكيف ما قلت لكم انتم ها المسائل كاملة هادو. التحاليل. هادو الوريقات ديال الطبيب، التحاليل، حيت حتى هو الدواء، كيتمشى كل شيء. على حيت كي قلت لكم هو غادي يتبع على داك الشيء ديال الطبيب، يعني ما يمكنلوش هو غادي يدير شي حاجة من راسو ولا هادي، ضروري خصو يشوف داك الشيء، يشوف الدواء اللي كانوا كاتبين له، يشوف بزاف د المسائل، وعاد غادي يقول لنا واش ممكن بحال دابا كاين شي حوايج اللي غادي ينفعوه او ما كاينش. هذا هو اللي كاين. لا بس دابا مازال ما عارفينش واش اي. واش هكاك ولا ماشي هكاك. غادي على الله. لا اله الا الله. هذا الملف ديالو كامل هو هذا، بالتصاور ديال التصاور، بالسكانير، بالمسائل كاملة كيف ما كتشوفوا معنا. هو هذا الملف، وهادو داك سميتو الدواء اللي كتب له الطبيب وداك الشيء اللي خدينا وداك المسائل. التحاليل. التحاليل. اي والله. لا. يجيب بس الشفاء. هو عبدوها خلاها هكاك. اه نديرها غير هكا طويل. وفيك الله. لا اله الا الله. كنت غنمشي انا والوالده، ولكن قلت لها ما كاين لاش، خليك انت معاه هنايا وانا غادي نمشي. ومهم داكشي اللي غادي يقول لنا بجوج غادي يقولوا لي انايا، وغادي نرجع اصلا عاوتاني. ما باك ما يبقاش بوحدو، ما تكلاش نخلوه بوحدو. داكشي اللي كاين. صباح الخير عليكم المتتبعين ديال خوكم عبد الوهاب، وشكرا كما قال هو، شكرا على كل حاجة درتوها معنا زوينه، شكرا بزاف. وسمحوا لي انا ما كنحطش الفيديوهات في القناة ديال ام يوسف الفاسيه، ما تنساونيش، يعني ما غاديش ننسى وما غاديش نتخلى، غير الظروف ديال هذا الراجل هي اللي شاداني. ملي نلقى شي فليته ضروري ندير معكم فيديو ان شاء الله. شكرا بزاف بزاف. هادشي اللي كاين، حتى هما مساكن حنا كيسولوا فيك. كنتكلوا على الله سبحانه وتعالى وعليكم. في الكومونتيرات كلشي الناس كتجبدك في الكومونتيرات. ما الحمد كرهتش لله. ما الناس كرهتش. الناس بالهم معاك وعارفين ومقدرين الظروف ديالك، راه كيقولوها مساكن في التعاليق. التعاليق. الله يجازيهم بالخير. تيقول لك الظروف ديال ام يوسف الفاسيه ظروف صعيبه، راه ما سالاش ما سالاش باش يكون عندك هاد الظروف هادي وتكون مرتاح، ما يمكنش، معادلة عمرها ما تمكن، ولكن الانسان هو صابر صابر حتى يفرج الله. لا اله الا الله. ونتمنى الهلا يعطيكم حتى نتوما ما يفتنكم، والهلا يوريكم شي حاجة قبيحة باذن الله. لا اله الا الله، هادشي اللي كاين، الله يصوب شي تصوبات الخير. بحالنا وحالكم. ايوا انا غادي نوض نمشي. ونخليكم الفيديو باقي طويل عاود على ما يجي ان شاء الله. هادشي اللي كاين. ومدة فيت الله ولدي. لا اله الا الله. يلا خوتي المتتبعين، انا غادي نمشي ان شاء الله بحول الله، وداك الشيء اللي كان غادي نشاركوه معكم، وكنتمناو الاراء ديالكم وكنتمناو الافكار ديالكم، ما تبخلوش علينا في التعاليق ديالكم. اللي عنده شي دراية بهذا الموضوع هذا، اللي عاش نفس هذا الشيء هذا، لحقاش ماشي حنا الاولى ولا التوالا، هذا الشيء هذا راه عادي، ابتلاءات من عند الله، وماشي غير حنا اللي ابتلانا الله بهذا الشيء. فاش كنمشيو للطبيب مثلا في هذه الحالة ديال الوالد كنلقاو العشرات منه، حتى هما مساكن كيعانيو، حتى هما مراضين، حتى هما هادي. وكاين ما كفس. وكاين ما كفاس، والله يشافي الجميع. هادشي اللي كاين. غير انما حنا كنتناصحوا بعضياتنا، ربما عاوتاني حتى حنا نكونوا استفدنا في هذه التجربة ونفيدوا عاوتاني بها ناس واحد اخرين، ونتمناو الخير للجميع. لا يعطي لها شي، لا يعطي المرض لشي واحد، ولكن الانسان راه ما كيكونش ضامن راسو بان راه ما غاديش يجي واحد النهار وغادي يمرض. هادشي اللي كاين، وخليكم معنا من الاول حتى للتالي وتفهموا معنا كل شيء واللي خطاكم. السلام عليكم، احنا رجعنا عاوتاني من ثاني كي كيقولوا، والحمد لله من بعد ما مشيت ها انا وليت، وبغيت نشارك معكم داكشي اللي سمعت وداكشي فين مشيت وفين جيت. انا شي شوية بحال دابا هكا فاش كنكون بوحديتي في الزنقة كتجيني كنحشم شوية نصور، ما كتجيش التصوير هو هذاك. المهم مشيت هبطت عند السيد، قلبت على المحل ديالو في سيدي بوجيده ولقيت المحل، ولكن ما لقيتوش هو، لقيت غير واحد الدريري كيقابل معاه، ولكن فيها خير. عطاني la carte visite وعيطت للسيد وقال لي انا راني ما كاينش في المحل سيدي بوجيده، راني في واد فاس، ها فين ها فين ها فين. وفعلا طلعت لعندو، حيت انا ضروري خصني نتلاقى معاه وضروري خصني نعطيه داكشي اللي مهبط معايا ديال الملف الطبي ديال الوالد ديالي. فعلا مشيت لقيتو، صراحة الله إنسان طيب، إنسان خلوق، إنسان كيهضر بواحد الطريقة اللي كيدخل في الخاطر، والحمد لله اللهم لك الحمد. داكشي كيشرف بينا حنا كمغاربة الصراحة الله، اللهم لك الحمد. ما عليناش، جلست بقيت حكيت له القصة كيفاش، عطيتو الدليل اللي هو الوراق الطبية، الملف الطبي ديالو. قبط هو داكشي، شاف طالع على داكشي هذاك، قال لي الوالد ديالك ها المرض اللي عنده، ها المرض اللي عنده. وفعلا داكشي اللي قالنا الطبيب قالوا لنا حتى هو. انا دابا اللي كان هذا الموضوع هذا، انا ما كان، حنا ما كنقصوش من الطبيب ولا كنضربوا في الطبيب ولا لا، حنا كنهضروا على كل واحد وكيفاش كيجي السبب، على يد من كيجي السبب. اما هاد السيد حتى هو براسو وكان ما يكونش الملف الطبي ما غاديش يعرف هو علاش يتمشى. باش الانسان يركز معنا على الموضوع اللي كنهضروا عليه، حنا كنعاودوا كنحكيو لكم التجربة اللي عايشين حنا. يقد مثلا هذا الشيء ينفعه هو وما ينفعش واحد اخر، باش حنا ما نتحملوش المسؤولية. حنا كنحكيو على التجربة ديالنا وكنشاركوها معكم. المهم فاش عطيتو داكشي هذاك وطالع عليه، قال لي المرض اللي قالنا الطبيب هو اللي قالنا حتى هو، قال لي هذه البداية ديال التشمع الرئوي، وقال لك ان شاء الله بحول الله غادي نشوفوا عسيله بلديه وشي مسائل. وغادي يجرب وغادي نشوفوا على الله وعسى ينفع هذا الشيء هذا ويتشافى من هذا الشيء. وصراحة الله يعني كيبشر بالخير وبداك الطيبوبه ديالو، بداك التعامل ديالو. وكان هو يعني ما صافي سال الخدمة ديالو. من حكيت له انا وقلت له لا، الوالد راه مزير وهذا، دار معايا الموعد من بعد العصر ان شاء الله بحول الله غادي نولي نهبط لعندو باش يعطيني شي شوية ديال العسيله والمسائل باش غادي نطلعهم للوالد، باش غيبدا في العلاج عاوتاني بهذه الطريقه، ونشوفوا على الله. لحقاش راه حنا كي قلنا في الاول وفي الاخير حنا كنقلبوا على السبب، اما شكون اللي كيشافي وشكون اللي كيداوي راه هو الله سبحانه وتعالى، ولكن حنا كنديروا السبب. قال لك تسبب عبدي وانا نعينك، هادشي اللي كاين. ونخلي لكم الوالد والوالده، وغادي نختموا معكم هذا الفيديو هذا، وكنتمناو نكونوا خفاف على القلوب ديالكم، والهلا يخطيكم علينا كاملين. السلام عليكم وقعت. ايوا. السلام عليكم، ما كرهتش. وما تخلعش المتتبعين عليك، راهم كيبقاو يتخلعوا، كيبقى بالهم معاك، الله يكثر خيرهم. عيان بزاف. ودابا ربي بزاف، ما يشافيك. قادرش نهضر معاكم. داك. كلكم حبابي، كلكم خوتي، ودعيو معايا صافي. الله يشافيك. دعوة الغريب مستجيبة. عيان شي شوية تنفس ما كيقدش يهضر. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحم العفرة، الله يرحم العفرة جميعا. وكما قال لكم عبد الوهاب، حنا هي كنديرو السبب، الكمال على الله سبحانه وتعالى، واللي دارها الله مرحبا بها، واللي دارها لنا الله هي اللي كاينة. لا اله الا الله. ونعم بالله. غير كتجيش الواحد يبقى جالس وهو مريض، اما الشافي هو الله سبحانه وتعالى. دعيو معانا. لا يمكنلكش. دعيو معانا، الله يرحم الوالدين. لا، راهم تيدعيو معاك، راهم تيدعيو معاك والله. شحال من commentaire فيه الله يشافي الحاج، الله يشافي الحاج، شحال شحال. الله يجازيكم. الله يجزيكم بالخير والله يخطيكم علينا جميعا. والله هو الشافي جميعا. حنا عندنا يقين بان الله هو الشافي، ولكن ما يمكنش الواحد تحرقو الدرسه وما يمشيش يقلب يحيدها. كنشريو الدواء النهار الاول، النهار الثاني، في الثاني كنمشيو نحيدوها. ما يمكنش الواحد يجيه شي حريق ويبقى جالس، ضروري يمشي للطبيب، ضروري الدواء، ولكن داك الطبيب وداك الدواء وداك الشيء الله هو اللي كيشافي. ونعم بالله. غير السبب، كلشي غير اسباب، كلشي غير اسباب. شحال من واحد خلى الدواء ديالو وخلى وراقو ومشى عند الله، شحال من واحد ما مشى لا للطبيب لا والو ومرض. شافاه الله. وشافاه الله. هادشي حنا متيقنين منه كاين وعندنا يقين، ماشي غير شك ولا شي حاجة ولا غير هضره، ولكن النفس ما كتهنيش، ضروري ديري هذا كتصبري شوية وبالتالي كتجهي للطبيب. الطبيب هو الله سبحانه وتعالى كما قلنا لكم، وهذا الشيء اللي كاين. سمحوا لنا، الله يرحم الوالدين. الى نتمناو ما نكونوش ثقالين على قلوبكم، نتمناو ما نكونوش كنطيبوا لكم قلبكم. حنا غير مادام كنشاركوا معكم حياتنا، اي حاجة كنشاركوها معكم، نتوما صبروا معنا شوية، وحنا عاوتاني ما نبخلوش عليكم بلا شفنا شي حاجة ولا عرفنا شي حاجة. وهذا الشيء اللي كاين كما قلت لكم نتوما عائلتنا الثانية، مرحبا ومليون الف مرحبا. والله يشافينا ويشافيكم، والله يكون معنا ومعكم، الله يشافي ضرار المسلمين، الله يفاجئها، الله يفاجئها على الجميع. اما الحاج مسكين راه مزير شويش بزاف، لا حول لنا ولا قوة، اولنا ضعيف واخرنا ضعيف. نطلب الله يرد مياه المجاريها وترجع شي شوية صحيحته، شي شوية بين ساعة اخرى. هادشي اللي كاين. وبالنسبة للفيديو هو تسالى وبسلامه ما عليكم. تبخلوش علينا من les commentaires ديالكم، وما تبخلوش علينا من les likes ديالكم، وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. لا اله الا الله.